سلام سلام، مرحبا بكم في قناتي مطبخ فوزية. جبت لكم وصفة اليوم سلطة تاع سباكيتي تجي بزاف بزاف بنينة و même temps تديش الوقت. انا عندي هذه ال quantité نقسمها على زوج ودرتها في الماء تغلي حتى توجد لنا هي قبل. من بعد جبت البصلة تاعي قطعها كاريات قطع شكل. من بعد جبت المقلة درت لها زيت الزيتون ونزيد لها البصلة اللي قطعناها ونزيد معها الفلفلة كذلك نقطعها. انا درت هذه ال quantité ما كثرتش بزاف. تبقى اختياركم واش تزيدوا مكونات السلطة تاعكم. نزيد حبه طماطم صغيرة نقطعها كذلك كاريات ونخلي الماء تاعها مش كيما موالف نحي الماء تاعها. جبت كذلك الربطه تاع معدنوس غسلتها وقطعتها كذلك نزيدها للسلطة تاعنا. نزيدو علبة التونة نحيت لها الزيت تاعها ونزيدها للسباغيتي ونزيدو معاها ال maïs ودرت لها عفوا الملح والفلفل الاسود ونخليها طيب لنا حتى اللي تبان لنا الخضرة تاعها. من بعد اللي تبانت لنا الخضرة تاعها نطاب لنا السباغيتي نزيدوه للخضره هذه ونزيدو العصره تاع ليم ونزيد لها الملح والفلفل الاسود ونزيد نخليها على النار حاجة قليله ومن بعد كنحيه. من بعد زدت علبة تونة ثانية وزدتها للتقديم، درت لهم معدنوس للتقديم كذلك. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، متنسوش ديروا لي j'aime commentaire partage. Bye bye.